السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض هريسة الشطة الحامية. هنجيب الشطة بتاعتنا نغسلها كويس ونسيبها تتصفى لمدة ساعة او 2 قبل ما افرمها. وانا النهارده لا هحطها في الكبة ولا المفرمة، انا هجيب المخرطة بتاعة الملوخية العادية وهبدأ احط الشطة بتاعتي على صينية وابدأ اخرطها. هي صحيح بتاخد وقت مني على ما بتنعم وتوصل للدرجة اللي انا عاوزاها، لكن بتديني نتيجة افضل بكتير في التخزين من بتاعة المفرمة او الكبة. بس يا جماعة مش معنى ان انا هعملها بالمخرطة ان هي تبقى قطع كبيرة، لا، ده بتنعم زي ما انا عايزة وبتديني نفس النعومية بتاعة المفرمة. لكن الفرق ان المخرطة ما بتخليهاش تنزل مية وبتحتفظ بالمية بتاعتها جواها، وده بيساعد ان هي تقعد متخزنة فترة طويلة. زي ما احنا شايفين ما فيهاش اي نسبة مية، لكن الكبة او المفرمة لازم تنزل نسبة مية منها، واحنا طبعا بنبقى محتاجين المية دي فيما بعد. لكن المية اللي اتخزنت بيها ممكن ان هي ما تخليهاش تعيش مدة اطول، فانا بفضل ان انا اعملها كده، بتطلع بالمنظر دوت ناعمة وما فيهاش مية خالص. بعد ما بخلصها اخرطها كويس وانعمها للدرجة اللي انا عايزاها، ببدأ الفها بالملح. يعني لو عندي 2 كيلو شطة هحط عليهم كيس ملح من اللي هو الصغير المعتاد دوت. هبدأ اقلبهم كويس وبعد كده اعبيها في البرطمانات واحفظها في التلاجة. لكن لو هعمل كمية كبيرة 5 كيلو ولا حاجة حسب الافراد والاسرة، بعملها اكياس صغيرة واحطها في الفريزر عشان تتحفظ. لكن لو كمية صغيرة كيلو او 2 بحط في برطمانات وبلفها بالملح كويس وبغطي البرطمان من فوق بالملح، بحط طبقة ملح بسيطة. وفي ناس بتحط زيت، بس انا بستكفي بالملح بس. تحطها في التلاجة كده بتقعد 2 3 عادي. انا عندي موجود منها من الشتاء ولسه باقي فيه بواقي عندي في البرطمان، ما شاء الله عليها جميلة جدا، ما فسدتش وما حصلهاش اي حاجة. فاحنا لو هنعمل كمية كبيرة زي ما قلت لكم بنعبيها في اكياس صغيرة ونحطها في الفريزر، لكن لو كمية صغيرة بنعبيها في البرطمانات سواء ازاز او بلاستيك. بعد ما بنلفها بالملح كويس ونغطي الوش بتاعها من فوق بالملح ونحطها في التلاجة، وان شاء الله تبقى جميلة. اتمنى ان الفكرة تعجبكم، واتمنى ان انا اكون افدتكم، واتمنى ان انتوا تشتركوا معايا في القناة علشان يوصلكم مني كل جديد، واتمنى ان انتوا تدعموني علشان ان احنا مش هنكبر غير بيكم. وان شاء الله مكملين مع بعض في وصفات بسيطة وسهلة، ونتقابلوا على خير في وصفة جديدة، والسلام عليكم.